باسم الإله الواحد الذي نعبده جميعا، جعلتك يا مصر في مهجتي. نحن لا ننسى على مدى الدهر ما صنعه البابا شنودة في حياتي. وأهواك يا مصر عمق الهوى، فكان قائدا للوحدة الوطنية في وطننا. إذا غبت عنك ولو فترة ترك أثرا عظيما، أذوب حنينا أقاسي النوى. إلغاء قرار رئيس الجمهورية بتعيين الأب شنودة بابا الإسكندرية. إذا عطشت إلى الحب يوما بحبك يا مصر قلبي ارتوى، نوى الكل رفعك فوق الرؤوس، وحقا لكل امرئ كل ما نوى.